عن الحسن بن علي قال سألت خالي هند بن أبي هالة وكان وصافا عن حلية النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أشتهي أن يصف لي شيئا نتعلق به فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلالو وجهه تلالو القمر ليلة البدر أطول من المربوع وأقصر من المشذب يزيم الخامة رجل الشعرين فرقت عقيقته فرقها وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره وكان أزهر اللون وواسع الجبين أزج الحواجب صوابغ من غير قرن بينهما عرق يدره الغضب أقنى العرنين له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمله وشم قص اللحية سهل الخدين ضلي الفم مفلج الأسنان دقيق المسربة كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة معتدل الخلق بادل متماسك سواء الصدر والبطن عريض الصدر بعيد ما بين المنكبين ضخم القراديس أنور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشان يجري كالخط عار الصدي والبطن مما سوى ذلك إذا التفت جميعا خافض الطرف ونظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء جل نظره الملاحظة يسوق أصحابه ويبدأ من لقي بالصلاة.